ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعينا الكرام، كيخدموا اليوم عندي لكم واحد الموضوع جد مهم وكيخص بالذات الحراقة الكلانديستيني، بعد ما شفنا في الأخبار وفي بعض الصحف، من بينهم ربعة الصحف اللي هي مشهورة جدا في إيطاليا وهي لا ريبوبليكا أوليفيرو الماتينو وإلى آخره، أن وزيرة الفلاحة تيريزا ميلانوفا خرجت كطالب بتسوية الوضع لأكثر من 200 ألف مهاجر، يعني تعاود لهم الوراء سناتوريا بالدارجه اللي خدموا في مجال الفلاحه باتفاق مع 4 ديال الوزراء، اللي من بينهم لوتشانا لامورزيزي وزير الداخليه اللي خدات البلاصه ديال سالفيني، وجوزيبي بروفينزانو اللي هو وزير الجنوب، ونونسيا كاتالفو اللي هي وزيره السياسه الاجتماعيه. غادي نشوفوا بالضبط في الجريده ديال لا ريبوبليكا هي اللي غناخذوا منها معلومات، وغادي نناقشوهم ونحاولوا نشرعوهم ونشرحوا المفعول ديالهم، وغنشوفوا حتى الانتقادات، لان كاينه هناك انتقادات، الناس اللي كينتقدوا هاد وزيره الداخليه وزيره الفلاحه على هذا الطالب ديالها بتسويه الوضع للمهاجرين. وبلا شك عرفتوني على من كنتكلم، هو سالفيني، وغادي نشوفوا اش قال في الانتقادات ديالو. هادشي كامل غادي نشوفوه الا بقيتوا معايا من بعد هاد الإشهار. عدنا من جديد خوتي، وكما كتشوفوا هذه هي السيدة وزيرة الفلاحة اللي من ديالنا في الصورة، اللي طالبات بتسوية الوضع للمهاجرين الغير الشرعيين الكلانديستيني الحراقة. وكما قلت لكم ماشي حب في الحراقة، وإنما المحاصيل الزراعية الفلاحية كاملة وصلات المنتوج ديالها وغادي يخسر. غادي نشوفوا كيفاش، كما كتشوفوا بالخط العريض: ريغوليزيامو e i migranti che ricevono offerte di lavoro، يعني نسويو الوضع المهاجرين الغير الشرعيين اللي غادي يتوصلوا بواحد الكونترا ديال الخدمه. وكما شفتوا بالخط العريض سالفيني حتى هو مندهش انكريديبيلي، يعني زعما كيندهش من هاد الطلب ديال هادي. وغنشوفوا علاش غيندهش وردات الفعل ديالو. اولا غنشوفوا واش قالت هاد لا مينيسترا اللي هي وزيره. قال لك لا مينيسترا انسيناتو لانشا anche l'allarmi sulla filiera nessun agricoltori, allevatori o pescatori dovrà smettere il proprio lavoro. يعني اش قالت هاد الوزيرة الفلاحة؟ ان حتى من فلاح او مربي او صياد غادي يحبس الخدمة ديالو. Questa deve essere una priorità europea، يعني هذه خصها تكون أسبقية أوروبية. Sono 600.000 secondo gli stimi irregolari stagionali in agricoltura، يعني قال لك أكثر من 600 أو 600 ألف شخص مهاجر حراق اللي كيخدم في الفلاحة في ستاجيونالي. vengono spesso sfruttati e lavorano in Italia. قالت يعني كذا chiamiamo caporalato che per me significa mafia. هي ما عجبهاش هاد القضية انها ديال كابولاراتو، انما كتقول بالنسبة ليها هي راها مافيا. او لو ستاتو fa farsi carico della vita di queste persone o la criminalità organizzata، يعني خاص لي ستاتو يتحرك باش ياخذ بعين الاعتبار هاد الناس هادو. وغادي نشوفوا اش قالت علاش، كما قلت لكم انها ماشي حب في الناس، وانما شافوا المحاصيل ديالهم والاقتصاد خصوصا في الفلاحه غادي يخسر بزاف. اش قالت تيريزا لا مينيسترا ديال الاغريكولتورا وزيره الفلاحه؟ قالت نينا ولا السيناتو، يعني في المجلس ديال مجلس الشيوخ، كيدي لا ريغوليزاسيوني ديال براتشانتي كلانديستيني، كطالب باش تسوي الوضع المهاجرين اللي كيخدموا في الفلاحه الكلانديستيني الحراقه. لانشا سوليميرجينسا لافورو اغريكولو. سمعوا معايا: لانشا الارمي سوليميرجينسا لافورو اغريكولو ميسو ان جينوكيو. حنا فين جينا الموضوع ديالنا؟ شكون دار هاد الارمي هذا؟ الخدمه ديال الفلاحه ميسا ان جينوكيو، كما تنقولوا حنا بالدارجه تحشوا ليها الركابي، طاحت على الكابيه الخدمه ديال الفلاحه بسبب هاد لا كورونا فيروس بيركوي mancano tra il 270.000 e il 350.000 lavoratori. بهذا سبب الفيروس هذا الفلاحه في الطاليان طاحت على ركابها، وصلت المنتوجات كيخسروا في البلاد، ناقصينهم 270
و 350 لابوراتوري. هادشي اللي قالت الوزيرة على اللسان ديالها. نسمعوا واش قالت في الفيديو. agricolo. Le associazioni ci parlano di una carenza di manodopera stagionale tra le 270 e le 350.000 unità. كما قلت لكم قالت انهم كيهضروا على نقص في اليد العامله ل 350 لابوراتوري. La nostra agricoltura è quindi anche un grande laboratorio di integrazione. Una buona metà degli stranieri occupati si concentra in 15 province, dove nei molti distretti agricoli i lavoratori immigrati rappresentano una componente ben integrata nel tessuto economico e sociale. Allo stesso tempo, altri lavoratori, invisibili ai più, cosiddetti irregolari, 600.000 secondo le stime, vivono in insediamenti informali, sottopagati e spesso sfruttati in modo inumano. Persone che nella maggior parte dei casi già lavorano sul nostro territorio. كما قلت لكم قالت ان كاين اكثر من 600 الف اللي كيخدموا وما كيتخلصوش مزيان وكيتعذبوا وكذا في ايطاليا. وغادي نشوفوا اش غتقول في الاخر. La manodopera va trovata e il più presto o meno che non si vogliono perdere i raccolti. قالت لك يعني لا مانودوبيرا الخدامه خاصهم يصيبوهم بأقرب وقت ممكن، إلا لما كانوا أخويا بغاو يبيرديو المحصولات ديالهم، يعني يضيعوا المحصولات ديالهم، الفلاحة ديالهم تضيع. ما il lungo discorso su quella che Villanova ripetizza يعني ولكن الحوار الطويل في هذا الشيء، في هذا الهدف ديال هذا فيلانوفا اللي هذه وزيرة الفلاحة دالا فيتا يسوبيتو، يعني جاب الكريتيكي ليغيستي وهما الانتقادات ديال لا ليغا من طرف هاد السيد هذا اللي كنشوفو في الصورة معانا. انكريديبيلي يعني كيتعجب، مذهل، انكريديبيلي يعني هادشي لا يصدق. هادشي اللي كيقول هو بلسانه. سونو انسيناتو اد اسكولتاري المينيستيرو ديال الاغريكولتورا. قالك انا في مجلس الشيوخ وكنسمع وزيرة الفلاحة كي ابينا كيستو لا ساناتوريا اللي طالبات لا ساناتوريا بير تشينطينايا دي ميليايا دي كلانديستيني، اللي طالبات لا ساناتوريا المئات الالاف ديال الحراقة دا فاري لابوراري نيل كامبي باش يخدموا في الحقول الزراعية في الفلاحة. ما نون افري بيبيو سانسو، يعني قال لك ما واش نون ابري بيبيو سانسو ايوتاري توتي الايطالياني كي hanno perso e perdono il lavoro per il virus. قال لك واش ماشي من المنطقي اننا نعاونوا كاع الطاليان اللي ضيعوا الخدمه ديالهم وغادي يضيعوا الخدمه ديالهم بهذا الفيروس. يعني كيما كيقول المنهج ديالو هو بريما ليطالياني داندو الورو لا بريجيدينسا. ها هي كيما قلت لكم، يعني نعطيو الاسبقيه للطاليان، نعطيهم لا بريجيدينسا اي كونتراتي ونعطيهم كونترادات ديال الخدمه انفيتشي دي بينساري عوض ما نفكروا ريغوليزاري باش نسويو الوضعيه ديال اونيزيرسيتو كلانديستيني. سماه هو بحال هكا اونيزيرسيتو كلانديستيني، يعني جيش ديال الحراقه. هادشي اللي قال ماتيو سالفيني. فيلانوفا سبيغا بونتو بير بونتو، يعني وزيرة الفلاحة كتشرح نقطة بنقطة لا سيتواسيوني، كتشرح نقطة بنقطة الحالة كومباتو بير كومباتو اي كوزا تشي دافاري. رينغراتسيا كي نون سي اي ماي فيرماتو، يعني كتشكر اللي ما عمرو حبس من الخدمة. ميليايا دي دوني يوميني، الآلاف ديال النساء والرجال كي سبيسو الي بريزي كوميسيوني اوميلي كي ستا al paese un ben essenziale come il cibo، يعني اللي تيدير بزاف كيجيب بزاف ديال الايجابيه للبايزي اللي هو ايطاليا، منها تشيفو اللي هو الطعام، ديموستراندو لورو سي اون التو سانسو ديال ستاتو، يعني برهنوا انهم في التو سانسو ديالو ستاتو. هادشي كامل قلناه. دابا الاخوان الراي ديالي بصراحه في هاد الساناتوريا اللي اقترحتها هاد السيده هادي اللي هاد الوزيره ديال الفلاحه، واش غادي تكون ولا ما غاديش تكون؟
الرأي ديالي أنا، لأن بعض الناس غادي يبغيو يسألوني في التعليق، نقول لكم من هنا شي حاجة اللي هي في المية ما كايناش، لأن شفنا كاينين انتقادات وكاين معارضين وكاين كذا وكاين مجلس الشيوخ وكاين السيناتو اللي هو كاين مجلس النواب والسيناتو اللي هو مجلس الشيوخ وكاين الحكومة وكاين السطاتو وكاين الديكريتو اللي تجي وإلى آخره. المهم نقول لك قلت لكم 50% غادي تفقدوا الآمال. قلت لكم خوتي نتمنى ما نفقدوش الآمال، لأن كما سبق وذكرت لكم هذه السيدة هذه اللي هي وزيرة الفلاحة هي يعني سياسية نائبية بوليتيكا سينديكاليستا، ومن 5 شهر 9 2019 كتشغل هذا المنصب ديال وزيرة الفلاحة والغابات وإلى آخره. قالت لهم أنها ما خص حتى كيلو ديال الخضرة ولا ديال الفروتة يخسر ولا حتى ايطرو ديال الحليب يتلاح. يعني كما كيقول المثل هما خايفين باغيين مصلحتهم، وحنا المهاجرين باغيين مصلحتنا، ومصيبة آمن لآمن فوائده. وكنتمنى يكون خير إن شاء الله، وتابعونا وما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك باش يوصلكم الجديد.